يا أم الهرم والنيل كفاياك بقى تمثيل، في ايه جرى مالك محملانا جميل، وانت مرمطة عيالك، انت اللي كنت في يوم زنت البلاد، ابنك يقوم من النوم ولا يلاقيش الزاد، موتت فينا الامل طفشت كل الولاد، ما عادش فيك حنان وانا برضو انسان من حق اعيش، حتى لو ما بتسمعيش برضو هتكلم واقول انا لحم كتافي خيرك بس نص اللحم فول. ما هو مش معقول ابنك انت يبقى مش لاقي الرغيف، يبقى تايه وسط ارضك ولا نايم على الرصيف. مش دي ارضك، مش دي ارضك دي اللي ياما زرعتها، مش حروبك دي اللي ياما حاربتها، خلتيني بقيت بكلم روحي واقول لها ما تزعليش على حاجة كنت بحبها، وغصب عني بكيت ولقيت دموع من عيني نازلة لوحدها. معرفش ببكي على اللي كان بينك وبيني، ولا ببكي علشان مفيش حد يواسيني، ولا علشان انت امي ومستحيل الام تقسى على ابنها. انا مش بعايدك، انا بس عايز افكرك بجزء واخداه من جمايلك. يوم ما كنت في محنتك انا كنت شايلك، ويوم كفاحك كان سلاحك فوق كتافي، كنت بجري وسط الصحراء حافي، كنت بوهب لك حياتي عشان ما شوفكيش يوم تخافي. ما هو كل ابن الام لازم يوم يجي يطلب رضاها، واي ام مهما كانت مستحيل تقتل ضناها. دلوقتي ايه يربطني بيكي اذا كنت اصلا مش لاقيكي؟ الوظيفة ابنك على فيد الكريم، الفلوس لو تفتشيني ما تطلعيش مليني، الكرامة ضاعت يا امي وبقت مهانة، ولسه انا في حضنك يتيم. انا لا زعلان ولا طهقان ولا عندي اي احتجاج، مش عايز منك علامة ولا تصرفي لي علاج. انا كل طموحي فيكي اجيب لي يوم القوت، بفحت في قلب الصخر علشان ما جوعش واموت. ده انا من قساوتك كتبت لك قصة حياة مذكرات، مخدوع وياما هتفت